ألف سرزة وسرزة معي أنا لقمان ديري. هكذا حدثنا هردبشت. الحلم النائم، أنت تحملين من كان مفترضا به أن يحملك، صغيرة الصخرة عليك، وما فيك يقف ضدك، ولولا الذي فيك ما كنت إلى الآن واقفة. يصرخ الطفل في داخلك ثم يعينك كي تحملي طفلا، يموت الحب فيك، يستيقظ بعد قيامتك ويشعر بالهول لمرآك. تمد السماء يدها إليك فيسرقها المارة، ويمد الشيطان يده فيسرقها مارة آخرون، وتبقين وحيدة هكذا تبحثين عن نفسك فقط كي ترمي عليها الملام، وتقولين في نفسك كل النميمة عن نفسك، وتبتسمين للغرباء، ثم تسرقين لحظة كي تعبسي أمام مرآتك الصغيرة، وتعودين للابتسام عند أول خطوة قادمة، وتعود إلى حقيبتك المرآة. أنت لست امرأة، أنت كمال لا يطاق، أنت امرأة لا يتجرأ على حبها الرجال، أنت وحيدة فريدة، عنقك زجاج وقلبك مرمر قاس ودموعك حليب أطفال. أنت حجر في المقام، ظن لوهلة أنه يزور المقام، يدك على خصرك ذكرى خيال طفولتك عن المرأة التي ستكونينها الآن. أنت امرأة تحكمها طفلة كانت في يوم من الأيام، أنت هوس شرقي بالغرب، خوف غربي من الشرق، أنت جهة جديدة لم تهتدي إليها بوصلة العشاق، أنت جهة ضلت النجوم الطريق إليها فعاشت في العتمة، ونام حبيبها في الظلام. يمكن ألم يمكن أمل، شي بيخلي الحلو ما ينام، ليش الأمل ما بيوجع يا صاح، سأل الحلو وصمت الكلام. الأمل آلام والألم آمال، والسر بيرمي الرجل وبتحضنه المدام، والسر أمل وآخر آلام، والسر صرخة، والسر حياة، السر قصة، والسر غصة، والسر حلم يمكن ينام. نام الحلم بحضنك نام، نام هو وعم يحلم يفيق، ويلاقي الدنيا كلها بريء، ويلاقيك بجنبه حلوة عم تلعبي بشعراته وتشدي خصلاته، لحتى يقول آخ، ومع الآخ بيخلص المنام، وبتبلش حياة بتشبه الأحلام. نام الحلم بحضنك نام، على كتفك حط راسه ونام، على صدرك غمض عيونه وشمشم بإنفه، ورضع حليبه وسرق الحلمة وغاص بظلام. ونام نام الحلم وإيدك عم بتهزه وصوتك يهديه. موسيقى لا أكتر، شي مثل بحر جرب يغني، مثل جبل فكر يمشي لقدام، شي مثل مليون طفل عم يحيوا علم من غمام. نام الحلم بحضنك نام، ونامت خيالاته الأوسع من حياته، ونامت حياته بقبر مهجور، وعوى على طرافه ديب زعلان، وخربط ترابه ضبع جوعان، ونبح على ترابه كلب مسعور، يمكن ابن مسؤول يمكن ابن حرام. ونام الحلم عكتافك نام، وصحيت جفونك وبانت عيونك وضحكوا شفايفك، وصاروا سنانك يقولوا كلام، وصار وجهك بدر التمام، وتحركت أصابيعك وعزفت الموسيقى، موسيقى بلا صوت، موسيقى مرسومة، والألوان ضحكتك من ورا الحيطان، وللحيطان قلب على زمان ضحكتك صار إلى قلب، وصار يدق كمان، ودقت لأجلك قلوب الحيطان، وحل الكلام كان يا مكان نامت الأنام. هكذا حدثنا هردبشت. كنتوا عم تسمعوا لقمان ديركي بألف سردة وسردة عهوى راديو سوريالي.